السلام عليكم. اليوم باش نحكيو على سوجي تري امبورطون اللي هما لي سوبليمون اليمونتير، المكملات الغذائيه. لي سوبليمون كان ان سوجي ان بو تابو باسكو لي جون فما خلط بين سوبليمون وبين ان برودوي دو بون منشطات. دونك اليوم جيت لهنا باش نفسر ونحي ونكون واضح على الاخر ونعطي فكره واضحه لو بلو سانتيتيك لو بلو سامبل بوسيبل بارابور سوبليمون اليمونتير المكملات الغذائيه. اول حاجه، المكملات الغذائيه ماهيش اساسيه للنوتريمون. C'est pas nécessaire de prendre des suppléments alimentaires qui نمشيو نترينيو ولا باش نعملو مسكيلاسيون ولا باش نعملو فيتنس ولا باش نعملو بروغرام دونترينمون تاعنا. علاش؟ خاطر المكملات الغذائيه موجودين في الماكله ناتوريل اللي ناكلو فيها كل يوم، في الخضره، في اللحم، في الحوت، في الغله، وهذوما الكل فيها لي ميكرو نوتريمون اللي موجودين هنا. ينجم يكون واحد منهم ان سوبليمون اليمونتير. باغ اكزومبل لي بروتيين سي ان سوبليمون اليمونتير. Les vitamines, les vitamine D, vitamine B12, vitamine C, c'est un supplément alimentaire. Les acides aminés aussi, les gènes protéines qui m'a la créatine, qui m'a la glutamine, c'est des suppléments alimentaires. فما فكرة أخرى aussi موجودة برشا غالطة. نجموا نعملوا بدن باهي، نجموا نعملوا de la musculation et du culturisme من غير supplément alimentaire. C'est possible. Il suffit de bien régler son plan de nutrition كيما حكينا في الفيديو واحدة من الفيديوهات اللي عبتناها في الشان. الفو بيان ادابتي شنو الجسم نتاعك وتحاول تلقى لي تو نتاع البروتيين ونتاع الماتيغ غراس ونتاع الجلوسيد اللي حاجتك بهم في لي برودوي في الماكله اللي فيها كل يوم، وهنا تنجم تعمل ميوسكل بالونترينمون. اول سوبليمون باش نحكي عليه انا اللي هي في الليست نتاعي، الشورت ليست نتاعي اللي فيها ليسته صغيره فيها 5. اول سوبليمون اليمونتير تنجم تاخذه هو الواي ايزوليت اللي هي البروتين نتاع اللاكتوسيرون نتاع الحليب. البروتين هذه نتحصلوا عليها كي نعملوا دي فلتراسيون دي ميكرو فلتراسيون او بيان نانو فلتراسيون، نتحصلوا على بودر بلونش. بالنسبه لي انا احسن واي ايزوليت ناخذوها هي ناتور، من غير حتى اروم، من غير حتى جو كوا. سي علاش؟ خاطر اول حاجه بقل برودوي شيميك، ثاني حاجه نجم نخلطها من بعد، مره نخلطها بالشوكولاته، مره نعملها بالبنان، مره نعملها بالفخوي بالفريز باللي نحب انا برودير. كوم سا نجم ننوع، فهمت؟ باش تاخوها شوكولاته ولا باش تاخوها بنان باش تحصل روحك في انغو انا غوم مش تفد منه، سورتو كي تاخذ كونتيتي كبيره نتاع 2 كيلو ولا 3 كيلو ولا 4 كيلو. ثاني سوبليمون اليمونتير باش نحكي عليه الدوزيام هو الاوميغا 3 او بيان كومبلكس اوميغا 3 اوميغا 6. الاوميغا 3 عنده برشا فوائد، باش نحاول نكون برشا نحكيو عليها. اول حاجه في الاوميغا 3 موجوده في الحوت الازرق، سورتو في السردينه، في الماكرو، شورو، في الطن، ذوما الكل في البونيت، ذوما الكل فيهم ان تو الفي نتاع اوميغا 3. الاوميغا 3 تصلح برشا في السنتيز بروتييك، دونك تعاوننا في سنتيز تاع البروتين تاع الدم تاعنا بريمو. دوزيامون لي تري بينيفيك بالنسبه ليزارتيكولاسيون تاعنا اللي باش نعملهم اون فالي ستريسي في لونترينمون، دونك سي تري امبورطون. ثالث حاجه تحافظ على ان تو تستوستيرون باهي في البنات، ان تو الفي في البنات نتاع التستوستيرون، وهذا سي تري امبورطون. ثالث سوبليمون اللي باش نحكيو عليه هو الكافيين، موجود سورتو في القهوه. الكافيين سي ان تري بون بري ورك اوت، ستادير قبل ما نمشيو نترينيو ناخذ زوز اكسبريس تشربهم وتمشي للصاله ديريكت، تطلع في التو دو كونسنتراسيون تاعك، تولي مركز اكثر، عندك اكثر انرجي وتفوكس اكثر على المسكل نتاعك، وهنا تلقى ريزولتا احسن في لونترينمون، دونك ريزولتا احسن في البلان دونترينمون تاعك. فما دي جيلول aussi حرابش نتاع كافيين، مي سي بلو فاسيل دو بروندر دي كافي ان اسبريسو دوز اسبريسو شورت كي خسار تشربهم وتمشي للسال. رابع سوبليمون اليمونتير هو الكرياتين اللي هو اسيد اميني. بيج ستوري، حكايه كبيره على الكرياتين. سي بروفي ساينتيفيكمون كو الكرياتين عنده دوز ايفي بوزيتيف سورتو على البدن لور دو نوترينمون. صار الكرياتين موجود ناتورالمون في الفيوند روج، فيوند دو بوف، نتروف لا كرياتين، لكنها pour avoir un taux de 5 grammes يعني لازمك تاكل برشا فيوند دو بوف، ça c'est pas raisonnable, c'est pas logique. Donc un supplément de créatine تعاونك pour avoir plus d'énergie dans la salle d'entraînement, donc comme un pré-workout تعطيك énergie مزيانه. الميوسكل نتاعك elle peut exécuter تعمل دي شارج اكثر، دونك ستيمولاسيون اكثر، دونك احسن الميوسكل. ثاني حاجه تحاول بريزيرف لي ريزيرف دو غليكوجين
glycogène في المسكل donc elle fixe l'eau et du coup on a un muscle mieux hydraté plus beau et يستحمل أكثر aussi plus efficace aussi في la récupération. خامس supplément هو L-glutamine. L-glutamine c'est un acide aminé aussi essentiel. Le conseil pour le glutamine ناخذوه juste après, c'est un post-workout juste ناخذوه après l'entraînement, juste après l'entraînement. معناها يا في الصالة بعد l'entraînement يا في الدوش قبل الدوش. علاش خاطر avec un pic élevé تاع les hormones suite à l'excitation suite à les salles في الصالة معناها l'entraînement فما un pic difficile باش يقعد صغير وقت نتاع des hormones growth hormone و testostérone. Donc مع خاطر الجلوتامين تدخل directement في processus de synthèse protéique وتلقى روحك عندك plus de muscles تبني في أكثر muscles. D'accord. C'est quoi la musculation, c'est quoi l'entraînement? هي تمزيق, هي déchirure partielle نتاع les muscles, cicatrisation. Déchirure, cicatrisation, c'est ça le cycle. Donc نحن باش نسرعوا في السيكل نتاع cicatrisation ونتاع البناء نتاع العضلة نتاعنا avec la glutamine. Donc باش نلخص, حاولت نكون سنتيتيك, كنت باش نكون واضح وسامبل معناها في كلامي. Mes 5 suppléments هما whey isolate nature, oméga 3 ou bien complexe oméga 3 oméga 6, caféine, créatine et L-glutamine. J'espère que la vidéo n'a pas été par rapport aux suppléments alimentaires. Donc, je répète, les suppléments alimentaires ne sont pas nécessaires pour l'entraînement. D'accord, il suffit d'adapter son plan de nutrition. Inch'Allah, la vidéo est agréable. Et appuyez sur le pouce bleu et surtout max d'abonnements. Merci, Inch'Allah, à la prochaine et bye.